الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 5 من يونيو. القوات الروسية تواصل تقدمها في مدينة ليمن ومحيطها، وكذلك في جبهات زابوروجي. في الوقت نفسه القوات الأوكرانية تمكنت من استرداد السيطرة على إحدى البلدات في اتجاه جبهة كوبيانسك، ومواصلة توسيع سيطرتها في اتجاه دنيبرو على طول المنطقة هنا في محور أو في محاذاة محور جنوب دونيتسك. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة بتقدم الوحدات الروسية داخل مدينة ليمن ومحيطها. أتمنى مشاركة الفيديوهات جميعا، وتأكدوا من أنكم تشاهدونها بكاملها. هناك فيديو جرى نشره أيضا ظهرا حول أمر هام يخص بولندا، أتمنى متابعته. ولنبدأ الآن من مدينة ليمن، حيث تمكن الجيش الروسي من مواصلة عملياته في هذه المدينة والضغط أكثر. تمكن الجيش الروسي من السيطرة على طول هذا الشارع هنا باللون الزهري كما تلاحظون، متقدما بعمق 240 مترا على امتداد 780 مترا. المعركة هنا حين دخلها الجيش الروسي حاول الأوكران قدر الإمكان، كما شرحت لكم في وقت سابق، حاولوا على قدر الإمكان إيقاف التقدم الروسي. نجحوا لفترة، وهو اليوم الجيش الروسي يعود للتقدم والضغط. حاليا العمليات مختلفة ومتنوعة. ما المقصود بذلك؟ محاولات الجيش الروسي مستمرة على أطراف المدينة لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض، ومحاولة التوغل بداخلها. هناك كما تلاحظون في هاتين المنطقتين هنا مساحات رمادية مع هذه المنطقة، لكن في باقي المناطق هناك محاولة أوكرانية لمنع وجود أي مساحات رمادية، بمعنى آخر منع أي حركة روسية لا يستطيع الجيش الأوكراني احتوائها. وهذا أمر هام، لا يريدون تكرار نفس السيناريو الذي حصل في بوكروفسك. إن كنتم تذكرون حين بتنا نشاهد خريطة منطقة رمادية داخل المدينة، والخريطة نوعا ما كانت مربكة، فالواقع على الأرض يصبح أصعب فأصعب. أما على صعيد العمليات في اتجاه ستافكي، فالوحدات الروسية كانت قد تمكنت من التقدم والسيطرة في هذا الاتجاه على طول المنطقة هنا في هذا الوادي. عمق التقدم للوحدات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري كان بعمق تقريبي نحو 960 مترا، بعرض 750 مترا. العمليات مستمرة والضغط مستمر، وكما تلاحظون لا يزال الأوكران منتشرين في ستافكي، يحاولون يعني دوما البقاء فيها والتمسك بها، أحيانا في هذا الاتجاه أحيانا في هذا الاتجاه عند المنطقة هنا. ويحاولون قدر الإمكان أن لا تنقطع الإمدادات عن القوات الأوكرانية، يعني هجمات أوكرانية دوما في محاولة تكون هذه الطريق مفتوحة وصولا إلى هذه المنطقة الرمادية كي يواصلوا شن هجماتهم، ويواصلوا إنكو قول المحاولات للاختراق أكثر باتجاه زاريشني. هذا المحور لا يهدأ، هذا المحور كبير، تضاريسه صعبة من غابات وأنهر ووديان وتلال، إضافة إلى انتشار الكثير من النقاط الدفاعية وسط هذه التضاريس. لذلك تجدون أن المعارك لا تزال مستمرة منذ فترة، ويمكن قول كل تقدم في هذه المنطقة لا يعد سهلا سواء إن كان للروس أم للأوكران. أما على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك في مقاطعة خاركيف، العمليات هنا أدت إلى سيطرة الوحدات الأوكرانية على هذه البلدة، بلدة كوتكيفكا. الجيش الأوكراني سيطر على هذه المساحة باللون الأزرق، استعادها. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق الكيلومترين، بعرض نحو كيلومتر ونصف. العمليات لا تزال مستمرة في هذه المنطقة في محاولة للضغط أكثر على شمال مدينة كوبيانسك. يعني كما تلاحظون في هذه المنطقة يعني ينتشر الجيش الروسي في غرب النهر، وهذه المنطقة قريبة جدا من مدينة كوبيانسك. الضغط الأوكراني في هذه المنطقة هدفه إبعاد الجيش الروسي قدر الإمكان وتقسيم المناطق كما حاولوا سابقا باتجاه أودرادني وباتجاه ميلوفي. الجيش الروسي لاحقا تمكن من احتواء الأمر في أودرادني، لكن لا تزال القوات الأوكرانية تضغط في اتجاه ميلوفي وفي هذه المنطقة. واليوم نفس السيناريو يتكرر مع هذه المساحة.
فستنجح القوات الأوكرانية في ذلك. أيضا إن كنتم تذكرون يعني هذه كانت من أقوى العمليات في المنطقة هنا، السيطرة على دفوريشني ودفوريشنا في هذه المنطقة لمن كان يتابع الحرب منذ مدة طويلة. أما على صعيد العمليات الأخرى ففي اتجاه جنوب دونيتسك وبوكروفاسك وغيرها كان الجيش الروسي قد تقدم هنا في بوكروفاسك. نتحدث عن محيط هريشني، هذه هريشني في شمالها في شمال فاسيليفكا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 840 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. العمليات لا تزال مستمرة، لا يهدأ الجيش الروسي هنا، ولكن في نفس الوقت لا يهدأ الأوكران محاولين قدر الإمكان استيعاب هذه الهجمات الروسية، إيقافهم، استخدام الدرونات لعرقلة أي تحركات. لذلك أي حركة روسية في هذه المنطقة يحاولون أن تكون آمنة بالنسبة لهم قدر الإمكان، فيما لا تزال العمليات مستمرة باتجاه ميرني. أما على صعيد العمليات في جنوب دونيتسك وفي دنيبرو، هنا بمحاذاة المنطقة هذه في دنيبرو تمكن الجيش الأوكراني من الضغط نحو إيفانيفكا من الجهة الغربية، مسيطرا على كامل هذه المنطقة باللون الأزرق. عمق التقدم بلغ 2.35 كيلومتر للجيش الأوكراني بعرض 1.83 كيلومتر. هذه المنطقة محسوبة إداريا ضمن دنيبرو ولكنها محاذية لجنوب دونيتسك. يضغط الجيش الأوكراني بقوة في هذه المنطقة محاولا توسيع السيطرة لتشمل إيفانيفكا وإبعاد الجيش الروسي منها مع كامل هذه البلدات. ولكن كما قلنا الجيش الروسي أرسل في وقت سابق الكثير من القوات إلى هذه المنطقة محاولا قدر الإمكان احتواء هذا الهجوم الأوكراني. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي كان الجيش الروسي قد واصل تقدمه في المنطقة هنا في محيط فوزدشيفكا. الوحدات الروسية سيطرت على هذه المنطقة الإضافية، يحاولون تحسين مواقعهم في هذا الاتجاه. هذا التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كان بعمق 450 مترا وبعرض 520 مترا. العمليات في المنطقة هنا مستمرة، ولكن أيضا فيما يتعلق بالقطاع الأوسط في اتجاه أوريخيف المعارك مستمرة باتجاه مولوتوكماشكا بشكل كبير. الروس يضغطون، لديهم زمام مبادرة في هذه المنطقة، لكن في القطاع الغربي هنا القوات الأوكرانية هي من تحاول مواصلة العمل في هذا القطاع، لكن حتى اللحظة في هذا الشهر لم تتمكن من إحراز أي تقدم في هذه المساحة. العمليات لا تزال مستمرة. هنا هذا الأمر يفتح سؤالا هاما: هل تمكن الروس من إيقاف الهجوم الأوكراني أم ما الذي حصل؟ أم أن الأوكران يخططون لهجمات أقوى وأكبر؟ أما فيما يتعلق بالعمليات بجبهة دنيبرو، هنا كما تلاحظون هناك أمر لافت يجب الحديث عنه. كانت القوات الروسية قد تمكنت من الاختراق أكثر باتجاه دانيليفكا ونشأت منطقة رمادية هنا إضافية. هنا عمليات الاختراق متبادلة للطرفين، وكل طرف يبحث عن محاولة رفع أعلام إبراز السيطرة. طبعا في حين حصل الاختراق الروسي كانت القوات الأوكرانية تحاول استهدافهم في أقصى غرب دانيليفكا، ولكن فيما يتعلق بعمليات التثبيت تبقى صعبة، خاصة مع وجود هذه المساحة الكبيرة. يحتاج الطرفين إلى الكثير من القوات لتغطيتها. لننتظر إلى أين ستؤول الأمور. حتى ذاك الحين تستمر الضربات من قبل الطرفين تجاه بعضهما البعض. أما فيما يتعلق بجبهات كوستانتينيفكا فالأمور على ما هي عليه، لا تغييرات في خريطة السيطرة، وكذلك في اتجاهات سومي وفولشانسكا. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوافقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.